طبعا دي الاوضه بتاعتي يا شباب. وهسه انا حاليا قاعد في بيتنا في اوضتي. ده التلفزيون بتاعي وده الدولاب و دي الشنط اللي فوق الدولاب. اوضه مكركبه شويه لكن ما مشكله. وده السرير بتاعي والبطانيه ذاته ما مطبقه. هدانا قاعد بجلابيتي في البيت ونصيح وما عندي اي عوجه. انا محمد حسن عالم بوشي للناس اللي بتروج وبتقول انه زول ده معتقل ولا بتقول مات ولا بتقول. انا نصيح ما عندي اي عوجه، قاعد بهدوم البيت في بيتنا مش كده شويه. ده السرير الثاني، ده زول ما مرتب طبعا انا. ودي توب بتغطى بيه وكان واحد صاحبي بايت معاي. صور دي صورة امي هاي. دي صورة امي لما كانت صغيرة زمان. امشي صور الناس اللي قالوا احنا مرطبين دي، صور العداد ده. شوف في الكهرباء اللي فيه كم. صور السقف، سقف زنكي طبعا. طبعا انا شايف الكيزان، شايف الكيزان مطلعين دعاية انه انا شغال في بترودار وما اعرف شنو. ها انا خلاص الرساله وصلت خلاص. انا بس عايز اوصل للشباب الرساله دي كان، وبتمنى انه الناس يعني ما تنجر للكلام الفارغ انه ما عارف قبضوه. بصراحه يا شباب انا عايز اوصل لكم رساله بسيطه استوعبوها. الناس اللي بيروجوا للاكاذيب دي هم مصلحتهم حاجتين بصراحه. يعني جهاز الامن هو من وراء الاكاذيب دي. هو جهاز الامن لو كان عايز يعتقلني كان يعتقلني. انا زول اصلا يعني ما هم انا زول قعدت في المعتقلات دي اكثر من 10 مرات. اخرها قعدت شهرين انا قاعد في المعتقل بتاع الامن السياسي. وهم اساسا بيسمعوا لما يسمعوا كلامي ده حيعرفوا الكلام ده كويس. هسه من شهر واحد لحد شهر 3 في السنه دي انا كنت قاعد. يبقى انا بالنسبه لهم زول مستهلك. هم لو داروا يعتقلوني بيعرفوا حتى بيتنا وتليفوني. عشان كده انا قاعد انزل رقم تليفوني وما قاعد ادس لحد، لانه انا ما عندي حاجه داسيه. وبعدين احنا قاعدين نقول انه دربنا كويس في حزب البعث العربي الاشتراكي. قاعدين نقول انه دربنا شاق وطويل. اوله اعتقال واخره استشهاد. ما قاعدين نخاف من المساله دي. الناس دي دايرين يصلوا لنقطتين. النقطتين هم الحاجه الاولى عايزين يجسوا نبض الناس، يشوفوا هل الناس حتتفاعل مع اعتقال بوشي، عشان هم لو عندهم اي حاجه جريمه وكده دايرين يرتكبوها بعد ذاك يجي يرتكبوها بعد ما يشوفوا مدى تفاعل الناس من عدمه. دي النقطه الاولى. النقطه الثانيه دايرين يخوفوا الناس، لانه الخطوه دي او انتشار الفيديو بصوره كبيره ده ممكن ياثر في مجموعه من الناس يخلوهم يتفاعلوا مع القضيه بتاعتهم. دايرين يخوفوا الناس ويقتلوا جوا الناس الجذوه بتاعت النضال قبل ما تقوم. انه خلاص الزول قبل كده فتح خشمه واتجرأ تم اعتقاله. ما في كلام فارغ زي ده. وانا من المكان ده بقول حتى اذا اعتقلوا انا المفروض الناس ما تشتغل بالموضوع كتير، لانه بالنسبه لي انا من اجل السودان ممكن نضحي بروحنا وبدمنا ومن اجل الشعب السوداني. انا بشكركم كثير لتفاعلكم مع القضيه دي، وبشكر كل الشعب السوداني. الفيديو ده موجود داخل اي بيت سوداني. التفاعل بتاع الناس مع الفيديو ده باكد حاجه واحده يا شباب افهموها كويس. انا والله العظيم 3 في اليوم بيصلني اكثر من 150 تليفون من برا السودان من جوا السودان. دول كلهم ما لانه انا زول يعني فيمس ولا لانه انا زول قدمت حاجه خارقه، لا، لانه الناس زهجانين من النظام ده. الناس بيعبروا لي عن سعادتهم ما لانه انا زول كويس، لا، لانه نظام الانقاذ معزول وما عنده اي سند جماهير. ونظام الانقاذ الان فاقد للشرعيه واي اكاذيب بيكذبوا لنا عنها انه والله يا اخي المؤتمر الوطني كبير وعاء جامع. ده كلام فارغ. لا، وعاء جامع على اساس الشعب السوداني ده ما داير المؤتمر الوطني. واكبر دليل تفاعل كل فئات المجتمع مع الفيديو ده، حتى اللي احنا بنقول عنهم حناكيش مع احترامنا له، هم يتفاعلوا مع الفيديو ده تفاعل كبير جدا جدا. انا بشكركم مجددا وبحيي الشعب السوداني كله. بنقول يا اخواننا احنا بجد محتاجين نغير نظام الانقاذ ده. بجد كفايه لحد هنا، وشكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمه الله.